يضع هذا اللص قطعاً صغيرة من المحل التجاري في أغراض جميع الناس، كما يضع مشبكاً في شعر الموظفة ويملأ معطفه بالأغراض. قبل أن يصل إلى المحاسبة، يبدأ جهاز الإنذار بالطنين بسبب القطع التي وضعها في الأغراض. تتفقد الموظفة أكياس الزبائن، لكنها لا تجد شيئاً. تحاول الموظفة المرور بالجهاز، فيبدأ الطنين مجدداً، فتتصل بمديرها وتخبره أن الجهاز معطل. وعندما يصل اللص إلى المحاسبة، يقوم بشراء غرض رخيص، لكنه يخفي الكثير من الأغراض في معطفه. يمر من الجهاز بسهولة، حيث تظن الموظفة أن الجهاز معطل،